عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير. نكملوا بعضنا في ال correction تاع ال problème السابع من ال contest data structures اسمه alphabetical strings. donc اقرب لك l'énoncé، حاولوا فيه ومن بعد يجيو ال corrigé، ما تجيوش من الاول راكم مش باش تعلموا حتى شيء. donc ال problème هذا باش نحلوه بتكنيك اسمها two pointers. donc اقراو بالقدا l'énoncé، حاولوا فيه، كسروا ريوسكم ومن بعد يجيو باش تشوفوا ال correction. donc اول حاجة باش نعملها باش ناخو l'exemple الاولاني اللي هو ال chaîne هذايا. donc ال chaîne هذايا باش ترجع لنا true، اجا نفهموا علاش. donc الفكرة لهنا، اول حاجة باش نشوفوا ال chaîne نتاعنا est-ce que فيها ال lettre A ولا لا، اللي هي هذه. donc نمشي لل chaîne هذايا ونلوج على ال position اللي فيها ال A، نقولوا نحن نسميوها ال P. الخطوة الثانيه، بعد ما تلقى ال A لازمك تفيريفي est-ce que ال B من بعدها ولا قدامها. donc باش نجي لهنا نعمل pointeur من بعد ال A باش نسميه next، وباش نعمل pointeur قبل ال A باش نسميه previous ولا précédent كيما تحبوا انتم. OK، باش نسميه لهنا previous. كل مرة لازمني نفيريفي ال previous وال next est-ce que هما ال lettre اللي من بعد ال lettre اللي انا فيها ولا لا. اش معناها؟ initialement انا في ال A، هكا ولا لا؟ donc لازمني ال next ولا ال previous يكونوا B. باش نجي لهنا باش نلقى ال previous بالرسمي B. اش باش نعمل؟ ال next مانيش باش نمسو، باش نخليه هذاك هو، وال previous باش نردو يبوانتي على l'élément اللي قبل ال B، واضح؟ اللي هو لهنا C. ولازمني ال C اللي هو لهنا C نفيريفي اللي هو l'élément اللي بعد ال B ولا لا، اللي هو ال C. باش نجي نفيريفي نلقاه ال C. كيف كيف ال previous باش نهبطها l'élément اللي من بعده اللي هو F. par contre ال F ماهيش من بعد ال C. اش نعمل وقتها؟ نرجع نشوف ال next، نلقى ال next فيه D، هكا ولا لا؟ donc ال next نتاعي هكا فيه D، مريكل. نزيد نقدم، باش نعمل تو؟ ال previous ما نمسوش، نخليه في ال F، وال next نبونتيها على l'élément اللي من بعده. OK، l'élément اللي من بعده اللي هو E. donc كل مرة الفكرة لهنا باش نقعد نفيريفي في ال previous وال next، لازم هما يكونوا بعد l'élément اللي عندي تو. اذا لا يعني ال chaîne نتاعي فيها غلطه. يجي ناخذ contre-exemple، باش ناخذ مثلا ال A، نجي قبل ال A نلقى B، صحيح. قبل ال B نلقى C، صحيح. قبل ال C نلقى D، صحيحه. Par contre نحن نعرفوا اللي عندنا A B C D وفما E لهنا. donc اذا نرجع بخطوة ونلقى حاجة différente من ال E ونمشي لل next اللي هو لهنا، ما عنديش next خاطر A هي اخر واحدة في ال chaîne de caractères، ما نلقاهاش E، يعني راهي false، واضح؟ donc هذه باش ترجع لي non. donc هذه نجم نكملوها déjà. donc شو عندي؟ عندي ال E هذايا، donc A B C D E. نرجع لل F في ال previous. donc بعد ما رجعت لل F، donc شنو نلقى؟ عندي ال H وبعد نلقى عندي ال G وبعد ال I. donc نعرفش نحطهم صحيح ولا غلط، mais en tout cas l'exemple هذا ترجع لك yes. X Y Z من الاول ما فيهاش A، donc من الاول ترجع no. donc الفكرة لهنا باش نحط deux pointeurs، نلقى ال A نحط ال pointeur بعدها نسميه next و pointeur قبلها نسميه previous، ونقعد نقدم فيهم، نوخر في ال previous ونقدم في ال next حتى لين soit ال chaîne كلها تكمل، soit نلقى اللي لا next لل previous égal suivant نتاع l'élément اللي كنت في وسطه. donc هذه هي الفكره. نتعداو توا لل code. donc initialement شنو باش نستحق؟ باش نستحق chaîne de caractères باش نسميها S، باش نخبي فيها l'élément تاعي، وباش نستحق un entier n. donc نجي لهنا باش نقرا ال n هذاك، من بعد باش نقرا برشا des chaînes de caractères. donc باش نعمل while n moins moins، ما عادش حاجتي بها ال n هذيك، donc زايد باش نقرا كل مرة ال chaîne de caractères S نتاعي. باش نحط P اللي هو ال position تاع ال A اللي نحب نلوج عليها. donc باش نباركوري من ال P égale zéro، donc باش نباركوري من ال P égale zéro لل P inférieur لل size نتاع ال chaîne نتاعي، باش باركوري élément par élément. donc اذا نلقى S de P هي A لازمني ناقف، راني لقيت ال A موجوده، ça y est. هذا كل تنجم تعملوه بال fonction find الحاضرة راهو. مادامي فرصة باش نعملو quelques manipulations على chaîne de caractères، خلي نتعلمو حاجات جدد. donc باش نعملو break اذا لقيناها. اذا خرجنا من غاديكا، P يساوي S point size. معناها؟ راه خلطت لل S point size اللي احنا ما حاجتناش بها الحكاية هذيك، معناها راه ما لقاش في الوسط. اذا خلطت لل size نتاع ال P، ونحن نعرفوا اللي ال P يمشي من الصفر لل size moins 1، راهو ما لقاش A. Donc لهنا tout simplement باش نعملو cout no، يعني راني ما لقيتش. Bien sûr نعملو retour à la ligne، فاهمين؟ Donc و bien sûr نعملو continue باش كهو ما يكملش يقعد في ال chaîne، ما يقعدش يدور في ال boucle ويخرج على روحه. باهي، باش نعمل déclaration تاع previous، باش نحط فيها P moins 1، l'élément اللي قبل ال A، و pointeur على l'élément اللي قبل ال A، وباش نعمل next pointeur على l'élément اللي بعد ال A، donc P moins 1 و P plus 1. من بعد باش نحط حاجة اسمها next char ascii. Donc ماني انا في ال A توا، شكون اللي من بعده؟ من بعده ال B. كي نبدا في ال B، شكون اللي من بعده؟ من بعده ال C. كل واحد فيهم عنده code ASCII. Donc باش نحط initialement next ASCII égal 1. كي نعملو A plus 1 تعطيني B، OK. وباش نحط booléen اسمه no فيه false. باهي، وقتاش ناقف تو؟ وقتاش نمشي؟ Tant que ال previous اكبر اكبر strictement من moins 1، والا ال next مازلت ما خلطتش لل S point size. Tant que عندي هذوما الزوز vérifiés، نقعد ديما في ال boucle while نتاعي. به، سهلة تو. اذا ال previous اكبر strictement من moins 1، مازال ما خرجش من ال range، وفرد وقت ال S point previous égal A اللي هو اول caractère plus next char ASCII. Donc من الاول A plus 1 égal B. من بعد اذا لقينا ال previous égal B، شنو باش نعملو بالضبط؟ كيما قلنا، donc next char ASCII plus plus، نوليو نلوجو على اللي من بعده اللي هو ال C، وال previous لازمها توخر كيما قلنا، وال next ما نمسوهاش، OK. Else تو، اذا العكس، اذا next مازلت اصغر من ال size، ما خرجتش منه، وفي نفس الوقت ال S point next égal A plus next code ASCII. ايش معناها؟ معناها اذا احنا في ال B، راهو اللي من بعدي égal C، واضح؟ اذا ماهوش قبل égal C، بعدي égal C، sinon فما غلطه. باهي، donc لهنا باش نعملو next char ASCII plus plus، تعداو اللي من بعده، وال next باش تقدم، OK. به، توا اذا l'élément هذاك لاهو في ال previous لاهو في ال next، اش معناه؟ معناه راهو مش موجود. Tout simplement باش نرجعو no، راهو l'élément ماهوش موجود. وعندك ال booléen الاولانية بالكل égal l'élément موجود ولا، باش نردوها true خاطر رجعنا no، ونعملو break une fois خرجنا من ال boucle هذايا. Donc شنو نشوفو؟ اذا no donc اذا no قعدت false، وقتها باش نرجعو yes. Sinon déjà نحنا affichينا الفوق no نتاعنا، OK. Donc هذايا ال boucle الاولانية. Donc نجربو نexécutيو ال code هذايا. عندي غلطة quelque part. شنو هو الغلطة نتاعي؟ اش قال لي؟ One value required as left operand of donc هذه égal، double égal هذايا خاطر قاعدين نقارنو، OK. Donc كي نجربو نexécutيو عليها les test cases نتاعنا هذوكم العاديين ونشوفوا شنو يتعدى. Donc عندي yes، والباقي كلهم no. Donc نهز الكود هذايا، نرجع فين؟ نرجع لهنا. Donc نعمل submit، نحط الكود نتاعي، نعمل submit، نستناه شوية. Donc accepted. ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم. Partagez مع اصحابكم الناس الكل، خلي الناس الكل تستنفع وتفهم عن ال concept هذا نتاع two pointers، ونتقابلوا في الفيديو الجاي.